انا كي قلت لك الجزائر مذكورة في القران، مذكورة في القران. ايه، ما غلطتش، هضرت كلمة صحيحه. وتجيب الامام، تجيب المفسر، جيب مش تحب. تهدن، غير تهدن. راح الغالي راح. شوف كيفاش فرحان. راح ود المغرب معاه واه. لا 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 لا. احتفالات وزغاريد في مخيمات تندوف احتفالا بقرار مجلس الامن، باش تعرف ان دوك الناس راه محتجزين، ان دوك الناس مغرر بهم. كاين اللي مغرر بهم وكاين اللي محتجزين، وكاين اللي مغاربة وكاين اللي غير الدخلاء او غير اللي جابوهم باش انهم يعمروا بهم ويكملوا بهم العدد. اجوا نشوفوا هذا الشيء كامل. يا مولانا اكثرهم. اسمع اسمع. يلا حاكلها بيو يا مولانا. يا حاكلها بيو. شنو كنت دخاخن تما؟ قاعد اصور. خايكم البهات، خايكم هذا البهات. هم راهم جايين من هك. تفرقوا. اش كتبوا هنا؟ الصحراويين المغاربة المحتجزين في مخيمات تندوف فرحين بقرار مجلس الامن الحكم الذاتي، وعناصر البوليس المسلحة تطاردهم، لا حول ولا قوة. ما خلاوهمش. ما خلاوهمش يحتفلوا. ندوزو الفيديو اخر. انا كي قلت لك الجزائر مذكورة في القران، مذكورة في القران. ايه، ما غلطتش، هضرت كلمة صحيحه. وتجيب الامام، تجيب المفسر، جيب مش تحب. انت ما على بالكش، انا على بالي. ما تقوليش هذا عاصية ومدعي، قول واش تحب. كون نقول لك الجزائر مذكورة في القران في سورة الفلق، خمم مع راسك. صدق الله العظيم وردي الخبر. صافي عرفتو. من شر ما خلق، مذكورة الجزائر في القرآن. من شر ما خلق، لا حول ولا قوة إلا بالله. تزول الفيديو آخر. الجزائر، والله الجزائر ما تقدر، يعني الجزائر نفس أخلاق المغرب، عندهم نفس الأخلاق. يعني إذا طلقت الشعب الجزائري مع المغرب تحس ما راح تقدر تفرزهم تاني، ما راح تقدر، ما شوف، إلا كنتو كتخافوا على المشاهدات وعلى المتابعين ديالكم من الجزائر، التزموا الصمت، ما تهضروش كاع على هاد المواضيع ديال الجزائر وكذا. إلا كنتي كتخاف يمشيو لك متابعين جزائريين ولا انهم تبغي تبين انك محايد وانك زوين وانك خاوخه، من الافضل ما تهضرش كاع على دوك المواضيع. راح تقدر تقول لا لا، ما تقدر خلاص. عرفتوا كيف؟ وكتير قوي في ال social media، يعني من الشعوب القوية في ال social media صراحة، كتير بيحبوا ال social media. و يعني شوفوا، أنا مثلا ما كتير تعاشرت، ما كانوا عندي أصدقاء جزائريين للأمانة، بس كانت عندي جارة جزائرية. والله يا جماعة وحياة، أقسم بالله العلي العظيم إنه من أطيب الجارات اللي شفت في حياتي. كتشازي الزور تانتي. ماشي مشكل، تلقى طحتي على شي وحده نادرة نادرة نادرة. ندوزو الفيديو اخر. راح الغالي راح. شوف كيفاش فرحان. راح ود المغرب معاه واه. شوفوا تجيك التقيه. والفراق صعيب، غادي تخرجوا من ال Coupe d'Afrique، واه غادي تشوروا، واه راح حكيمي صاي، انتم بلا حكيمي ما كان والو، زيد فيكم النص الريك الراك، واه بغيت تنجخوا صاي. قال لك 6 mois، 6 شهور ما غاديش يلعب Coupe d'Afrique. رسميا يغيب عن المنتخب المغربي في كاس افريقيا. شكون؟ حكيمي. شور مين يشور حكيمي؟ مروك تشور شوية باش تبردوا شوية، راك بغيت تنجخوا. ما كاينش حكيمي، كاين مزراوي. حنا ما بغيناش الاصابة لتا شي واحد، بغض النظر على كاس افريقيا ولا كاس العالم ولا، ولكن نتوما قلبكم راه بان ليا دابا فيه السواد دابا في هذا الشيء هذا. اسمعوا شو الفرحة كيفاش فرحان برا. باش تعرف بين شو الباله ولد، باش تعرف بان راه كانوا خايفين منا. فرحوا دابا الحكيمي ما يكونش، قال لك دابا ما كاين لا كاس افريقيا، كاين المزراوي، كاين الشيبي. اللي درتي فيهم يقضي الغرض، كاين مزراوي، كاين الشيبي، وغيرهم العديد، غيرهم الكثير ساهموا في هذا الانجاز. في صمت رهيب ملامح اكبر ملعب في العالم بدات تبان. تبعدوا علينا عينيكم الله يهديك. عباك اليوم بعثوا لي تصاور شفتهم، ملعب عبالك اكبر ملعب في الكون او بدات تبان عمي، ملعب بني سليمان اللي قريب من الدار البيضاء. عبالك تغفل عليه، شوف زيد تغفل عليه 6 شهور عام، تصيبو 3 سنين تاي. بسم الله ما شاء الله عمي، عباك الدق وسكات كما يقولوا، الدق وسكات. بعد ما ضرب انت قلتي الدق والسكات، نتوما راه بلا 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 القنوات ديالكم المحللين شي ما كاين، كتزيدوا حتى شي خطوة لقدام. بونا بمولاي عبد الله وطنجه ثاني، شو واحد ينسك في واحد. طنجه هذا بني سليمان اللي تكومباريه، هذا الملعب الاكبر ملعب في العالم اللي تكومباريه مع البرنابيو، وهذا هو الضربة القاضية، هذا هو الملعب الضربة القاضية. بدات تبان الملامح تاعو. محلامح بالحال اللي بدات نتوما غير عطيونا التسع، بغينا منكم والو. في ثاني التصريحات المستفزة لرئيس الاتحاد أو رئيس الجامعة المغربية لكرة القدم فوزي لقجع الذي تحدث عن الجزائر بطريقة غير مباشرة، اتهم أيضا بالتأثير على المغرب في تنظيم كأس إفريقيا. قال بدأت المؤامرة بالحديث عن الكلاب الضالة. هاد القجع عالم وكيبقى ساكت عامين ولا 3 سنين كيهضر كينوض، وانتم راه حياتكم كاملة كتهضروا على المغرب، القنوات ديالكم يوميا على المغرب. والتأخير في بناء الملاعب، وحتى عندما افتتح مركب الرباط زعموا أن الصور كانت معدلة. ما الذي يريده لقجع بمثل هكذا تصريحات، وهو الذي سجل تأخرا فاضحا في تشييد ملاعبه لاستضافة كأس إفريقيا التي امتدت إلى 2026؟ ياك تأخر، ياك ماشي فشل في إعداد الملاعب وفي بناء الملاعب، غير تأخر ماشي مشكل، هم راه جاهزين دابا، ما كاين لا تأخر لا والو. كأس إفريقيا مبرمجة في 2025، فإذا بها رأسها في 25 ورجلها في 2026. المهم وسطارة كاينة عندكم بلا ما نقول. هل الجزائر التي منعتك من تشييد ملاعبك؟ انت بديتي كترد عليها، قلت لهم لا جبدنا، انتم راه يوميا كتهضروا عليه. لاستضافة كأس إفريقيا لا أعتقد بأن الإجابة ستكون نعم، لذلك وصل به الحد لدرجة الحديث عن الجزائر بهذه وصل السيل الزوبة الطريقة، وقال هي التي كانت يعني منافسة لنا في كأس على استضافة كأس أفريقيا 2025. للأسف الشديد هكذا هي تصريحات اليوم رئيس الجامعة المغربية لكرة القدم. فريد، عندك تعقيب حول هذه التصريحات؟ واش عند فريد جمع وراق كلام لا فريد، الله يهديك. سيروا تشوفوا شي شغل اللي عندكم، دوزوا الفيديو آخر. رقادة مغربي مغربي رقادة أرض la cité كما نقولوا، village في الرقادة شقوجدة صح يسميوها. انت غدا يقولوا لك راه الرقادة الجزائرية. الرقادة هذه عندها 120 عام من اللي démarrات jusqu'à là ما ريضتش، راه فوق 200 عام من اللي خرجت هذه الرقادة، وراها عاد مارت. على سموها الرقادة، على سموها الرقادة، قاعد ترقد وغش. الرقادة ترقد. هاد الجزائريين هادو راه بوحدهم. دوزوا الفيديو اخر. شنو روا شنو هذا؟ روا كامي روا كامي روا كامي. تفضل. التوانسة هادو دابا دايرين ال live ديالهم وجا عندهم جزائريين، شوف كيفاش غادي يتعاملوا معاه. نسمع فيك. نسمع فيك، مش نعمل mute، نسمع فيك. Roi كامي، اش تحب roi؟ يا roi كامي شاي طلع بيه. هضر roi. حتى يعمل mute. السلام عليكم، السلام عليكم. يا دي لا سلام لا كلام، هات من الاخر، اش حاجتك تحب؟ هكذا استقبلوا ضيافكم ولا؟ يبر. اش تحب؟ اكوش اكوش، تحب جزائري انت خرائري؟ كيما حبيت سميني سميني. شوف الانبطاح ديالهم، شوف كيفاش حضر راسو فاش نزل عليه التونسي، لاحظتوها ولا لا؟ كل مغربي دابا نتوما على المراركه عليه، شو كيفاش ما كيقدروش على توانسة، والله الا حضر راسو بالله. شو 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 قال لي خرائري، قال لي كيما تحب. درويش ولا درويش؟ اش تحب؟ اكوش اكوش، تحب جزائري انت خرائري؟ كيما حبيت سميني سميني. خرائري. شبيك رخيص انت تو؟ علاش طالع شبيك رخيص معنا في ال live؟ نحن نكرهوكم وما نحبوكمش، علاش طالع انت تو لهنا؟ تحب الرخص؟ ما كان نحب انا جيت باش نترخص ولا كيفاش؟ والله الا بدلوا لي يا اخو، بدلوا لي مع توانسة، كتقدروش لتوانسه، علاش الكرغل ما كتقدروش لتوانسه؟ يا اخوان وصلنا على خير هذا الفيديو، تحياتي لكم، ما تنساوش جوج les vidéos اخرين تفرجوا فيهم هنا. ديما مغرب من طنجة الى الكويره، ديما مغرب ولا عزاء للكراغيله، دائما الاخوان تحت شعار الله الوطن الملك. السلام عليكم.